السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا كل اخواتي، عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير. النهارده جايلكم بوصفة خفيفة جدا وفي نفس الوقت لذيذة، وهي عاشقة للناس كلها، يعني بتبقى حلوة جدا. وتوحيمة ابن ادم طالع، يا ماما عايز مسقعة، يا ماما عايز مسقعة، يا ابني يهديك ربنا، لا انا عايز مسقعة. طب مفيش حاجات هنا كاملة، ماليش دعوة، عايز مسقعة. فاضطريت ان انا اعمله بالحاجة الموجودة. كان عندي بتنجان عروس مش كوبي، كان عندي حبتين بطاطس، كان عندي فلفل حامي مش رومي، فانا عملتهم له، عملت له احلى طبق مسقعه تاكلوا صوابعكم وراها. جربوها هتعجبكم جدا جدا جدا. ايه رايك يا ادم في المسقعه؟ اميزي. طب حمتك يا بابا. خلاني سبت الطبيخ والطبيخ موجود جوه، وقال لي ماما انا عايز مسقعه. ينفع كده؟ عاملاها له لغايه الساعه 3 الفجر، عشان ايه؟ نفسه فيها. بس جربوها تعجبكم قوي بنفس طريقتي دي. يلا نخش على الطريقه، هي سهله وخفيفه. وفي طريقه تانية بعملها بالبشاميل رهيبه، هعمل لكم حلقه ليها مخصوص باذن الله. طبعا داخل علينا رمضان، كل سنه وانتم طيبين. فان شاء الله كل يوم هيبقى اكله مختلفه. ربنا يرحمنا بس من الغلاء اللي احنا فيه ده، وهنمشي على قد اللي موجود. ربنا يديم علينا نعمه يا رب العالمين. بس قبل اي حاجه نصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. حياتك تفضل في راحه وفي امان. ونخش يلا على الطريقه وهنقول لكم هنعملها ازاي. اول حاجه هنقطع بس الصوابع بالشكل ده، ومعانا هنا بتنجان قطعناه صوابع برضو عشان يبقى زي البطاطس، وفلفل حامي عشان ما بنحبش الرومي في المسقعه، بنحب الفلفل يبقى حامي. ولو في رومي برضو ممكن اقطعه، بس دلوقتي مش متاح عندي رومي. وبتنجان ديت اللي هو العروس مش الرومي، فانا هعمله بالبتنجان العروس. قطعته 4/4 كده، البتنجانيه كانت كبيره. ودي بطاطس، ومعانا بصلايه كبيره حلوه كده، وفصين توم، ومعانا فلفل الوان مقطعينه برده شرايح طويله كده، طلعنا منه حبه. والتوابل ملح، كزبره، فلفل اسمر، بابريكا، كمون، زعفران، بس مش اكتر ولا اقل. هنيجي نحمر الحاجه الاول كلها، وبعد كده نرجع نقول لكم هنعمل ايه. بصوا احنا حمرنا الحاجه اهيت، حمرنا البطاطس والبتنجان والفلفل. وهنا اهوت البصلايه، حطينا هنا بصلايه وفصين توم وقرنين فلفل الوان، بيديله طعم للمسقعه، طعمها بيبقى حلو قوي. هخليها تاخد بس لون بسيط، شايفين اهوت، هخليها تاخد لون. وبعد كده احط عليها الصلصه تتسبك شويه، واروح حاطه عليها يا شوربه يا حبه ميه تتسبك، دي واحده مرق دجاج، واروح حاطه التوابل عليها. بصوا زي ما انتم شايفين كده اهوت. اهم حاجه ان هي تدبل مش تحمر. انا عايزه البصلايه تدبل. ريحه الفلفل الالوان مع البصله مع الثوم مديها ريحه حلوه جدا للتسبيكه بتاعه المسقعه. هي كده بالنسبه لي حلوه جدا. هنحط بقى الطماطم. ده كيس طماطم اللي احنا مفرزينها، اللي انا قلت لكم بيور اهو. حطينا الصلصه دي صلصه خام يا جماعه، فانا هضطر ان انا احط لها ميه عشان ما عنديش شوربه، لكن لو عندك شوربه تمام. هحط مكعب مرق مع التوابل اللي انا قلت لكم عليها. كده هو التوابل مع المرق الدجاج، اخليها تتسبك تاخد غلوتين 2 مش اكتر ولا اقل، لان زي ما قلت لكم اوريدي ان انا مسبكه الصلصه اللي احنا شايلينها ومفرزينها ديت، مديها تسبيكه حلوه. فانا هخليها بس تغلي غلوتين 3 كده، واروح حاطه عليها المسقعه، وهتاكلوا احلى طبق مسقعه اهو. زي ما انتم شايفين كده هو ده اللي انا عايزاه. شايفين البقبقه بتاعتها ديت؟ هنحط بقى المسقعه تاخد غلوه واقفل عليها. شايفين؟ بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. احلى طبق مسقعه ممكن تاكلوه في حياتكم. شايفين البقبقه دي؟ في قلبي، مش في معدتي، لا في قلبي، اقسم بالله. شويه المسقعه دول تاكلوا بقى اللي هو من هنا وانسوا بقى. جربوها. انا كده هديها غلوه وهناكلها مع بعضينا دلوقتي، واوريكم الطعم ايه. تعالوا بقى كلوا معايا احلى حبه مسقعه باللقمه كده. هنحط فيها القرن الفلفل الجميل ده الموحوح ده في اللقمه كده، وكلي بقى بألف هنا وشفا. اقسم بالله روعه. جربوها هتعجبكم جدا جدا جدا، وهي اكله سريعه وخفيفه في نفس الوقت. وتوحيمه ابن ادم اللي هيجان عليها، انا عاملاها عشانه والله. عمال يقول لي ماما عايز مسقعه، مع ان في اكل طبيخ هنا، بس هو عايز مسقعه، فعملتها له خفيفه ولذيذه.
وفي مره تانية اعمل لكم حلقه عليها بقى، وانا بعملها لكم بالبشاميل تجنن. بعملها بالبشاميل بتبقى حلوه قوي قوي، بس لازم البطاطس تبقى شرايح. هعمل لكم حلقه ليها لنفسها، حلقه لوحدها تبقى جامده جدا جدا جدا. اتمنى تكون حلقتي عجبتكم. ما تنسوش اللايك الجميل بتاعكم ومتابعتكم الجميله. دمتم بخير يا كل حبايبي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما تنسوش تدعوا لاخواتنا في غزه، كل سنه وانتم طيبين، ورب اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين بامر الله. دمتم بخير.